خطيره. ما كنجيش نعطي بزاف باش نحط لكم هناك، وكل فيديو زعما كيسمع الفيديوهات كاملين. والله تتشوفوا شي حاجة اللي ما عمركم ما شفتوها، والله قسما بالله. ولكن اليوتيوب كيخنقني، اليوتيوب انا بالنسبة ليا المحتوى ديالي كيخنقني. اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. جينا لكم في فيديو جديد، ولكن قبل نقول لكم واحد الحاجة، وراه 70% من الناس اللي كتفرجوا فيا ما دايرينش abonner. انت ما خاسر والو صاحبي، دير abonner شي like باش تدعمنا صافي، ما دير حتى شي حاجة اخرى. commentaire هذاك على خاطرك، بغيتي ديرو ما بغيتيش على خاطرك. المهم باش بلا ما نطول عليكم فيديو، يلا نبداو الفيديو ديالنا مع هذا الحمق. السلام عليكم. شحال تقريبا في عمر هاد l'auberge هذا؟ نعم. شحال تقريبا في العمر ديال هاد l'auberge؟ ما فهمتش. مسكين عمي الحاج ما فهموش. المهم هو كيدوي واقيلا بالشلحه، ماشي علاش ما فهمش اللهجة ديالو. شحال في عمرو هاد الدار هادي؟ شحال في عمرها؟ ما شاء الله هاد الناس الكبار زعما صراحة القيمة ديالهم عندنا مدرسة القديمة، فهمتي؟ الثقافة ديالنا كتبان هاد السيد هذا، الله يحفظهم لينا وصافي. كاع حتى ما كيضرب الشلحه. لا، 30 عام هكا. 30 عام ما قديماش. ما قديماش. تبارك الله. هذا اللي قديم هذا. هذا شحال في عمرو هذا؟ هذاك ما عارف. نهار تزاديتي وانت كتشوف. تبارك الله. شحال في عمرك الحاج هذا؟ لا، انا مش 89. تبارك الله. الله يبارك. ولكن راه بلاصة هذه. ما انا اللي بنى هذا الشيء كلشي من مالي الى هنا. انت؟ تبارك الله. بيديك؟ لا، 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 كنت خدام معاك، خدام معاك. بيدو ما راس. جاب الناس جاب له والله كلشي الناس خدامه هكاك، فهمتي؟ ما كتعياش بحال انا. عاونتي وكذا، هذه وقفتي على سبب كاع. تبارك الله ما شاء الله. ان شاء الله. هذه قديمة. من كرر هذه الجيل. قديمة. قديمة، ماشي قديمة من هنا. دوار تقريبا شحال عمرك تكون؟ بنيت هذا في سميتو 64. 64. تبارك الله. هاد الدار هذه. هاد الدار هذه. 64. والله تبارك الله. ايوا من كذا من 800 كان بدينا حنا صافي. بديتي بشوية بشوية. تبارك الله ما شاء الله. كاين ما يتشاف. الله يحفظك عمي. ايوا الحمد لله. الله يكبر بك عمي. امين. الله يحفظك. الله يعطيك العافية. الله يحفظك. امين يا ربي. شوف كيف بقى يشوف فيه، راه راجل انسان ماشي طبيعي. شاف شكل ما عرفتش كيفاش خونا، واش الوقت اللي تقدمات بزاف ولا خونا حمق ولا الحاج ما فهم والو مسكين. مسكين. الناس عايشه والله. دابا بلا ما نطول لكم فيديو وريتكم l'auberge. الناس كتموت في الصعد في مراكش بالبلاد، والناس عايش في شهر جوج. وراه داكشي اللي كنشوف. انت كيفاش اصاحبي الشتا وحنا في شهر 8 كي داير عليها؟ والحرارة راه ماشي غير الحرارة، راه الموت ديال الصعد. كيفاش زعما فهمتي؟ الله يجعل البرد بالله، الله يجعل البرد. وانت الشتا صاحبي وضروري غير البرد، ولكن سبحان الله. تبارك الله الرحمن. ياس ياس ياس، ما يمكنش. اسمع. ما شاء الله ما شاء الله. تكوستي نجدي. تشوف خونا فين هابط وكيجري، تشوف اصاحبي، تشوف خونا فين هابط وكيجري. وراه خطوة وحدة ماشي هي هذيك، راه مشيتي فيها. واش في الجبل والله زعما واش عنده إلا مات غادي يعاود ولا ما فهمتش. حتى راه بنادم عقلو، بنادم عقلو ما يمكنش يدير هادشي اللي كيدير هاد خونا. راه داكشي علاش قلت لهم ما ندير فيديو. حسب جاني هاد الفيديو راه بزاف اصاحبي. هادي السد هنايا باش بنادم ما يطيحش لتحت الشيء. هادي السد باش بنادم ما يطيحش لتحت الشيء. انت ماشي بنادم، انت لا تشد فيه، لا انت ماشي بنادم، بنادم يشد فيه انت خايب. انت شو اصاحبي، شو وخطوة ماشي هي هذيك راه مشى، خطوة واحدة ماشي هي هذيك مشى فيها. كنحس بالكاميرا البرد كيديها، كنحس بالبرد كيديها. مراكش مساكن. 43 في الحرارة، هنا 10 في الحرارة. شوف سبحان الله، المغرب طيب ما كاين بحالو، احسن بلد في العالم هو المغرب. ماشي احسن بلد في العالم، هي المغرب فيه كل شيء، والمغرب زوين، والمغرب بلادنا، والمغرب ولكن ماشي احسن بلاد في العالم. تزيد تشي فيه تشوف ما تشوفش غير المغرب زوين بالطبيعة ديالو بالمناخ، ولكن بغيتي البرد غتطلع البلاصة ديال البرد، بغيتي الصاد غتهبط البلاصة ديال الصاد، فين ما بغيتي تمشي. والله احسن بلاد في العالم، خصها غير شوية ترش، فهمتيني؟ ما كاين يلاه شي جديدة، خصها غير المغرب خصو غير ترش غير شوية، غير المسؤولين غير فهمتيني، غير ما يمهلوش بزاف، يحاولوا غير بحال مثلا حنا دابا وصلنا. ما يهملوش ما يهملوش وما ينهبوش. قربنا تاع المونديال، حنا هاد البلاصة هادي وزارة السياحة غير تقاده شوية، فهمتيني؟ غير هذا الشيء ما خدامش، هادشي واش تقاد، اش تقاد، واش تقاد، واش تصيفط الناس يموتوا؟ انت فين اجي؟ انت راه بوحدك اللي جيتي لتما، ماشي بنادم بعقلو يجي لتما. مصدي غير فهمتيني، اللي كنمشي اليوم نتمنى شي واحد من وزارة السياحة يلفت الانتباه ديالو، خرج في الميزانية ويصاوبوهم، وملي غادي يدخلوا السياح للمغرب كنبقى فهمتيني، نبقى نضحي مزيان باش يديروا معايا شي حاجة. خاص هاد المحتوى هذا كلشي قايل. اخونا لقى فين غيتعلق، وانتم غتشوفوا لقى فين غيتفلق، ماشي غيتعلق. سي لا هادشي اخويا خوتي كنقول هاد العالم هذا غادي نترجم لكم الفيديو. والله ما طبيعي يا خوتي، هاد خونا هذا راه ما طبيعيش. وانت شوف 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 فين غيتعلق. دخلنا عليك واعي كي غتنزل مثلا، غير كي غتنزل كيفاش كدير، كي غتنزل مثلا اللي هي لهاد زعلولات الموت ولا شنو غنقول، كي غتنزل ليها. المهم الدراري انا غادي نهبط ياك، غنديرها في يد الله، غنديرها في يد الله. حتى شي واش سمي راسك وتقول لنا ديرها في يد الله، واش تضحك على راسك؟ حتى الا متي هادشي الا بقيتي حي. غادي نحط الكاميرا هنايا، كي عندي نحط الكاميرا خصني دابا مصيبة ومشكل انني خصني ندير هكا باش ما خصنيش الكاميرا ويديا بيد وحده، فهمتوني؟ خصني نهبط بجوج يدين. هاد العصا غنديرها بحال هكا، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. هاد العصا غنديرها بحال هكا، نخشيها هنايا ياكو، وكاميرا غادي نخشيها في الجيب هنا، ولكن حتى نطفيها واقيلا. التليفون ما عندي ما ندير به، ماشي نهز حتى انايا. ما عنديش لا تليفون ولا شي اول حاجة، شي حاجة ما غادي معاك حتى حاجة، صافي غير حط كلشي سي. حاجة غادي ندير، يا ربي تغفر ليا. ما بقى لك والو، صافي يلاه سير انقذني شان. علاش غتهبط؟ داو ليا بالرحمة الدراري. اول واحد كيسبق موتو قبل كيسبق الموت ديالو. ندعيو معاك، ندعيو معاك. حتى الا مشيت عند الله الكاميرا غيبقى فيها فيديو، فهمتيني؟ فيديو بحال هكا موثق. لا غيبقى فيها الفيديو كتنتهي. وكنطلب من السلطات انهم يبارطاجيو هذا الفيديو هذا في فيسبوك، انستغرام، ماشي في القناة ديالي. المهم انا راه نكون مشيت عند الله الا طرت لي شي حاجة يبارطاجي ويوصلوا ال message اللي قلت للناس. دابا تضحكوا لاخر فيديو درت. لا message مزيان وصلتي، شكرا. ونديرو تما السياحة ان شاء الله. في حياتي هو هذا واقع، هذا كنحس بانه اخر فيديو في حياتي. اول حاجة غادي ندير غنطفي الكاميرا غنخشيها في جيبي حتى نهبط لتحت. اخر فيديو في حياتي. اول حاجة غادي ندير هو انها غنشد الشكاره، ياك غنشد الشكاره غندير بحال هكا باش تبان عباد الله، باش تمشي عند الله. وتا اول واحد في المغرب كيبريباري الموت ديالو، كيبريباري لها صح. وانتم كيخمم الفيديو انه يتلاح وكيوصينا زعما ماشي شكاره خصها تبان للناس زعما باش منين غيموت غيشوفوه هما الشكاره ويجيو يهزوه. كيبريباري الموت ديالو نيشان. صافي. راه بنادم فربلنيش انا، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش اصاحبي. راه داكشي علاش قررت انني ندير فيديو. ما موالفش زعما كندير فيديوهات عليه ولا شي حاجة، ولكن حتى هاد المرة راه بزاف، راه بزاف اصاحبي. الشكاره يشوفوها الناس، ماشي تولي بحال شي علامة. ناري وانت وشوف واش راه ما كتلقاش ما تقول. وانت صاحبي راه ما خليتي لنا ما نقول. انت شنو نقول؟ وكيزيد يتكي عليها زعما واش غطيح ولا ما طيح. جرب كي دار تنزل بعدا، كي دار تنزل وشد والعفو اصاحبي. عرفتي غير باش هبطت، عرفتي غير باش هبطت. ناري يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. الدوخة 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 الدوخة، فين الدوخة الدراري؟ الدوخة الله يشوف الدوخة. انت راه مش غدوخة، انت راه شوف راه ملي ما سخفتيش راه كان عندك شي نفس، راه ما عندكش بنادم. باش نكونوا واضحين راه ما يمكنش شي واحد عادي غينزل يتكا هنايا، تكا ومرتاح، فهمت؟ مرتاح مع راسو. كيفاش الله اعلم، انت فاهمها، فهمتي؟ اما هو هذا ما فهمتيهاش، دبر راسك انت كانسان بعقلك ما غديرش هادشي. علاش؟ حيتاش ما يمكنش اصلا، ما يمكنش. هو ما عرفتش كيفاش. ادرينالين، القلب ديالي في 83 كيضرب في 83، خصو 100 وزيادة. شنو انا في ارتفاع، انا في ارتفاع 200 2045. كنتعاد مات بالخلاعه. والله شي واحد فيكم حط يدو على قلبي حتى يسمع الديجي. يا ربي السلامة. يلا شوف اخوتي، ترى صافي راه الا طاح ما كاينش داك هكا يقدر، ما كاينش داك يمكن يعيش. يمكن ترى ها الحجر، ها الضربة الاولى صافي دماغك يمشي. هو يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. ما خصنيش نحبس، ما خصنيش نحبس. وانت ما خصكش تكون تما، انت ما خصكش تكون تما انت. ناري يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. اسمع اسمع، امشي زعلولة، امشي زعلولة. صافي زعلولة، زعلولة عند الله نيشان. والله ما لقيتش ما نقول اخوتي بالله. ترى تسالاو صافي الاخر. شنو كاين شي حاجة اكثر من هكا مثلا راه يقدر يديرها من بعد؟ كيبان لي ختم هادشي كامل، ختم المغامرات وختم صافي. شغل الراس ديال الجبل ودير زعلولة وشدودها بجوج خيوط، يعني ها قد هكا الموت، ما كاينش شي حاجة هاك صافي. زيد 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 شوف زيد زيد. يا ربي السلامة، يا ربي. كنترعب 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 كنترعب، غتقطع غير هبط لتحت. ديديكاس الخسر كامل ديال المغرب. حيت انا براسي كنت غندخل، فهمتيني، كنت الامنية ديالي انني ندخل البوليس ديال المغرب، فهمتيني. كان الامنية ديالي ندخل الديسبي حق الله، ولكن ما قريتش. كون كملت قرايتي كون راني كنشد الارهاب. كون كملت قرايتي كون شدت الارهاب. زعما كون قريتي راه يعلم الله شنو غدير. هادشي راه ما قريتيش، هادشي راه ما قريتيش. شوف شنو كدير، احسن كون ما قرا احسن لك. زعلانة زعلانة. شي داك هق مشى، هي هادي راه الا وقعت له راه صافي راه مشى نيت. فراسك هاد القضية شوف الكورته كي دايرة. فراسنا يا ودي يا خويا، فراسنا كلشي، فراسنا راك داير الموت بيديك، فراسنا. شو الجعبه، شو الجعبه، شو انا علاش ناعس يا ربي سلام. في العالم كيدير زعلولات الموت هو انت. هادي راه ماشي زعلوله باش نكونوا واضحين، هادي زعلوله ديال صافي ال finish. ممر بيربير اخطر، ثالث اخطر ممر في العالم هو هذا. واحد القضية غادي نقولها لكم الدراري باش نسد هذا الموضوع. ما عمري في حياتي ما قلت لكم انا اخطر مغامر في المغرب ولا اخطر مغامر في العالم، عمري في حياتي شي واحد يجبد لي فيكم فيديو انني قلتها والله حتى كمل فين هذا بطرطق. كمل اخويا بلاتي غتخليك تتسال. والله تنعترف بالله وما عمري في حياتي ما قلت لكم انا احسن سباح في المغرب، ياك؟ كنخلي الناس هما اللجنة هما يقولوا، وكما كنصح حتى شي واحد يدير بحالي، راه وليت كنشوف شي وحدين يديروا بحالي. عافاك هذا اللي كيدير بحالك راه حمق صافي. حتى شكون باغي يدير بحالك؟ ماشي غيدير بحالك 100%، يقدر يقلد شي حاجة بسيطة، ولكن باش يدير بحالك ما يمكنش، اصلا ما يمكنش. راكم من قلبي ماشي زعما حاسدكم شي حاجة، الله يسهل عليكم وبغيت لكم كلشي باغي لي الخير، ولكن ما ديرش بحالي عافاك، راه ماشي انسان عادي. انا ماشي انسان، فهمتيني؟ انا ماشي انسان، انا ماشي انسان. انت انسان ماشي انسان، ولكن انسان طالع ال level شوية ديال الحماق. هذا هو ال logique ديال هادشي اللي كدير، ماشي انسان ولكن ال level ديالك ديال الحماق طالع هارب، فهمتي؟ هذا هو. انا ما خصنيش نعترف بهادشي الهضرة كنقول ماشي انسان. هذا الفيديو هذا خطر من المغامرة اللي درت ديك النهار في بالنسبة عرفتي شحال راشي هادشي؟ عرفتي من 2007 وهادشي داير هكا. تخيل معايا القطيب يقدر. لا عارفينو كثر، هذاك الشيء علاش حنا درنا هاد الفيديو، فهمتي؟ عارفينو اللي هادشي راه الاخر ديال داكشي اللي مولف كدير كاع. هذا راه ما خليتش نقول صافي. طردق هادي تقدر تطردق، هادي شريتها ب 50 درهم راه مسكين. نزعل عاجلنا راه عاجلنا. ديك الطق طق سمعتو ديك الطق طق، وإذا ديك الطق طق راه قالت لي طلع في حالك. بارك عليا الدراري باش نهبطكم الواد تشوفوا الواد. انت كنت كتهبط مع الواد نيشان، كنتي غتهبط انت ونتبعوك هنا. سير ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف شحال بقات فيها، ما طلعت حتى جيت اخبار. يلاه على سلامتك اخويا، على سلامتك، على سلامتك. بعدا ملي باقي حي عام اللي طلعتي قدرتي تطلع بعدا من تما، راه قلتها ليا في الاول كيفاش غيدير يطلع ولا كيفاش غيدير ينزل، ولكن كيفاش خونا في شكل ما شاء الله. انا بربي راه غفور رحيم، خصني نبقى نقول الهضرة هادي. ما طلعتش يدو راه كيترعدو، راه شو يدو راه كيترعدو، راه بزاف اصاحبي، راه ما يمكنش بنادم يدير بحال هكا. حتى نشوف حتى العروقه ديالي تكوانساو، والله حتى العروقه ديالي تكوانساو. ناري الحماق هرب ليه، والله يشهرب ليه. حتى راه حنا كنتفرجو فيك ونشفنا، باقي غير انت اللي تما. ناري الحماق، ناري الحماق. شو يلا شوف خونا فين الناس. ما طلعت حتى صافي. بارك اخويا بارك. المهم الدراري حتى لنا نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا. على حساب الا تبعنا هاد خونا غيهربوا لينا ديال بصح، وحنا لقينا ديالنا على قد الحال. المهم ما تنساوش j'aime subscribe commentaire، ولا عجبك الفيديو بارطاجيه. المهم اخر حاجة نسالو بها الفيديو ديالنا وهي الصلاة والسلام على الحبيب صلى الله عليه وسلم، وتهلاو في راسكم.